واحد عبد الله، ونعمة، زياد، شادي، إبراهيم، فادي، حمادة، فاطمة، مراد، أحمد، الزعيم، وتركية، وعطور. ماني حافظته. مين لسه كمان؟ شو صار ما بعرف. ماني حافظة الباقي. في لسه في حدا ما بعرف. الإنجاز اللي بيفتخر فيه محمد هو إنه الوحيد اللي بضيعته قدر يجيب 23 ولد من زوجة وحدة، ومع أحفاده صاروا يتجاوزوا 90 شخص. أنا لما تزوجت كان عمري 24 سنة وزوجتي عمرها كان 14 سنة. اجاني 24 ولد، واحد راح ضل 23 صافي، 13 شاب و10 بنات. أكبر ولد عمره شيء 44 سنة، وأنت نازل بالتفصيل هيك، كل 11 شهر واحد، كل 11 شهر واحد. أصغر ولد عمره 18 سنة عندي، كبروا وصاروا يتجوزوا، عمرهم هلا عند منهم أولاد كثير، 90 أكثر ما بعرف، هون بين ال70، من ال70 وفوق. وعندي هذوك البقايا بتركيا، في منهم بعرفهم أولاد أولادي، هذا ابن مين وهذا ابن مين، في منهم ما بعرفهم. بصيح يا محمد، بيجوني 20، محمد وأحمد وحسن وحسين كلهم، كل شيء بيسمع صوتي بده يجي. حلوم يلي بتحتل المرتبة الأولى بعدد اللي بعيطولها يا أمي، شو بتخبرنا؟ نطبخ طبختين، 3، 4 مثلا، بطبخ لهم، بحط سفرة للبنات وسفرة للصبيان. مستأجر 3 بيوت وهذا البيت 4. بهذا البيت عايشين بين 23 و 24 نفس، أهل الضيعة كويسين، ما نعتبر حالنا إنه نحن هون لاجئين. يمكن بالمحافظة الوحيد اللي عنده هالرقم من حرمة وزلمة بس. هلا يطلع بيدي آخذ 3 إلا خار ويجيبوا لي 50 ولد لآخذ. هذا زعيم، هذا فادي، هذاك شادي، هذا شو اسمه انت؟ شو اسمك ولا؟ انا ما بحب غيرها، اذا بدي اجيب وحده وشوفها هي زعلانه وانا قلبي بحبها، فلذلك ما بقرر هالشيء ابدا خالص. اما لو كانت زعلتني بهالامر بدي اجيب 5 بدالها. غازليني يا الله، بحب الغزال، غازليني يا الله، غازليني غازليني لسه الجهل عمي قلبي. يا روحي يا قلبي يا مصراني يا حشيشة قلبي. ظاهرة استثنائية بكل معنى الكلمة، والمرجلة مش بس بعدد الأولاد اللي أنجبتهم حلوم، وإنما بمحاولة جمعهم نحن وعم نصور هالتقرير.